لاقوني بأمريكا قريبا. أمريكا. هلا أنا بس محتار شو نزلكم أول، وين ولا دوالي؟ بس بعتقد وين أول، وبعتقد إنه 4 خميس، اليوم الأربعاء أكيد مش اليوم، يمكن جمعة سبت، جمعة سبت، وين جمعة والسبت؟ بعتقد جمعة. ماشي، بس هيك حبوا حنا. الجمعة مشان تكون قبل حفلة البترون، مشان تجوا حافظينها. ويمكن زبط شعراتي يوم السبت يوم الحفلة، فإذا بدك تشوف شعراتي مزبطين بدك تدفع وتجي، غير هيك ما فيك تشوفهم مزبطين صراحة، آسف. okay، معناتها يوم الجمعة حفلة، حفلة؟ خلاص حفلات، خلاص. يوم الجمعة حتنزل الغنية، هذا إعلان رسمي، أغنية وين يوم الجمعة إن شاء الله بتكون. شو لا؟ أنا مضطهد يا جماعة، عم لي لا.